النبيين السلام عليك يا رحمة للعالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد المسيحيين السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى أم المؤمنين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس الشموس السلام عليك يا أنيس النفوس السلام عليك أيها المدفون بالرسول علي بن موسى رضا راشد القدر والقضاء ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا صاحب العصر والزمان الأمان من فتنة الزمان السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا إمام الإنس والجان أجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا آقا يا مولا يا سيدي يا بالفضل الجبار يا ابن أمير المؤمنين ورحمة الله وبركاته وقفہ نمازوں تو عام شروع ہو گیا ہے نماز اور نماز کے لیے وقفہ شروع ہو گیا ہے ٹھیک 3:30 بجے اسی جگہ سے دوبارہ جلوس شروع ہوگا نماز کا اہتمام اور وضو کا اہتمام اگلے چوک میں کیا گیا ہے ٹھیک 3:30 بجے اسی جگہ سے دوبارہ جلوس برآمد ہوگا